ممكن حد يكتب لنا ده جاي. شكرا.
اتمنى تكونوا يعني فهمتوا الاغنيه و اختاروا الاغنيه عليها. مين مين لسه مختارش؟ مختارش بس ما طلعش حاجه فيها اكوستيك عشان نقعد بند الفرق كتير. مفيش حاجه ليها وش الرفس صح؟ وش وش الرفس؟ وش الرفس؟ بدل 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 ولا بدل؟ لا لا مش انت. حاجة ومن جوه حاجة تانية خالص يعني. ودي برضه من الألبوم الجديد وأول مرة تتلعب برضه.